نظري هديك، wow، لفتت نظري G Class يا جماعة، wow ما شاء الله فخارة. تحت هاي السيارة في 12 سنتر. ما شاء الله. هنبدأ مزادنا. مثل شايفين يا جماعة ما شاء الله. شو سعر هاي السيارة؟ هاي السيارة افاتار 12. افاتار 12. مثل ما شايفين يا جماعة قاعدين بقلب سيارة المرسيدس، فيلا يعني اخذين كل يوم على فيديو جولة. مساء الخير يا جماعة، من مدينة المعارض عم صور لكم اليوم فيديو لأول مرة من سنين في سوريا. أكبر معرض وأضخم معرض تجمع سيارات ودراجات في دمشق. أكثر من 50 شركة عربية ومحلية داخل هذا المعرض. يا جماعة بدي دعمكم العالي لهذا الفيديو، لأنه عن جد نحن اليوم بحاجة إنه الشركات تجي لعنا تستثمر. أنا هلا بأول المعرض موتوركس إكسبو، المعرض كثير ما شاء الله عجقة باين من أوله يعني، فخلونا نكتشف سوا شو الأسعار. شو دايما يا جماعة يخبرونا إنه هاي الشركة اللي هون كل شيء فيها سيارات كهرباء، وهون الشركة السيارة الكهرباء التاكسي الجديدة اللي فتحت عنا هون بسوريا، شرفوا معنا يا جماعة. هي هي شركة اللي فتحت عنا جديد بسوريا واللي هي التاكسي الكهربائي. يعطيك العافية. اهلا وسهلا. اهلا فيك يارا. اهلا. اهلا فيك يارا. بس تعرفينا شوي عن الشركة اللي تبعكم؟ أنا هلا الحسين، مديرة العلاقات العامة بشركة الكترو تاكسي. شركة الكترو تاكسي هي أول شركة تاكسي كهربائي تتواجد بمحافظة دمشق. تماما. وريف دمشق كانطلاق تجريبي لهي الشركة. تقريبا نحن صار لنا شهر و10 أيام متواجدين. ما شاء الله يا رب. دمشق. نعم. يعني السيارات عم تضرب من دمشق صح؟ اكيد نحن موجودين بدمشق وريفها من اكثر من شهر. بيتم طلب هي السياره اللي مثل ما قلنا شايفين عبر التطبيق. عبر تطبيق اسمه الكترو تاكسي، تطبيق سهل وبفعل العميل حساب. تماما. مشان تظهر المعلومات، معلومات العميل عنا. طبعا السيارات مكيفه بالصيف وفيها تدفئه شتويه. حلو ما شاء الله. 9 شنطي يمكن اكثر كمان. تمام. هلا هي شركة سورية ولا؟ لا شركة سورية اكيد. تماما. السيارات هي كلياتها نفس هذا الموديل سكاي ويل 2025، ميزناها نحن باللون التركوز. ما شاء الله. هي الشركة الرسمية اللي فتحت عنا بسوريا واللي هي تاكسي كهربائي. فهلا فايتين على شركة السيارات الكهربائية اللي فتحت كمان شركة مستثمرة هون بسوريا، كلهم كهربائيات. بس تفضلوا معنا لنشوف الاسعار يا جماعه. هي الشركه الثانيه، ما شاء الله ما شاء الله السيارات ما شاء الله. هذا ما بعرف هي مو سيارات، هلا لا اعتقد انها هي سياره. ما شاء الله. Welcome to Syria. شايفين يا جماعه؟ Wow wow. اول شيء يا جماعه هون في تكييف. شوفوا يا جماعه سيارة تسلا. Wow. ما توقعت. مين متخيل انه كان يصير عندنا هيك سيارات مثلا؟ تخيل عبالك. اي نعم. يا رب. الله يعافيك. فيديو. ايه فيديو. فيك تعرفنا شوي عن شركتكم؟ نحن شركة 77، أول وكالة سيارات كهربائية. حلو، ما شاء الله. وكيل رسمي لأربع شركات سيارات من افاتار وايتو وسكاي ويل وفورتي. تماما ما شاء الله. تفضل. شايفين يا جماعة ما شاء الله كان. شو سعر هاي السيارة؟ هاي السيارة افاتار 12. افاتار سعرها 12. 52. 52 ألف دولار. السيارة يعني أنا بعرف عنها بس مو معلومات كثير يعني. تماما. كثير، بس سيارة ملكية. ما شاء الله ما شاء الله. سيارة افاتار رويال تمشي 760 كيلو متر بالشحنة، سعرها 73 ألف دولار. 73 ألف دولار. بس زكاتك تعرفينا شوي عن السيارة هاي؟ هاي عنا سيارة فورد كهرباء بالكامل، تمشي 550 كيلو بالشحنة. حلو كثير. سعرها؟ 28 ونص هي بسعر المعرض، 29 ونص إذا كانت بالشركة. مثل ما شايفين يا جماعة ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طيارة مو سيارة يا جماعة. مثل ما شايفين يا جماعة صورناكم قدر المستطاع، وفي كثير سيارات وفي كثير عجقة يعني ما شاء الله، والعالم في عالم عم تشتري يعني، في بيع وفي في كثير. شايفين يا جماعة السيارات اسود باسود، مرسيدس مشكل مشكل ملون. لفتت نظري هديك، wow لفتت نظري G-Class يا جماعة، wow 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 حرفيا wow يعني. مرسيدس يا جماعة، اودي اودي. شو بك انا وياك سكتنا. هي بورش يا جماعة، بورش بورش بيضة، سيارة GTA، سيارة GTA الثانية. بدنا نسأل على الأسعار. تفضلوا نسألكم على الأسعار، تفضلوا نسألكم على الأسعار كاملة. علم سوريا. كلها جناحات يا جماعة، كلها جناحات. طبعا هاي الشركة من شركة شايفين؟ تعالوا كلياتكم، كل الشركات تجوا لهون على سوريا. هي موجودة. لازمنا شركات، لازمنا يعني البلد بلد عن جد بتستاهل يا جماعة، والله بتستاهل. شوفوا يا جماعة البورش من الداخل. wow. شو عبادة، شو رأيك بالسيارة؟ خمس اشخاص. شو رأيك بالسيارة؟ هلا شوف السيارة الصراحة جدا خرافية. بنصح أي شخص رياضي بيحب الرياضيين، يا سلام. السيارات الرياضية يجي يشتريها. هي مثلاً سيارتك أنا بشتريها. يلا اطلع اطلع لقلك. ما فينا نحط يعني في جهاز انذار يعني فتحت السيارة بيجوا علي. الأخبار صدى. تعرفنا شوي عن الشركة تبعكم؟ احنا شركة المسك الدولية. حلو. موقعنا استراد رعاف قبل جسر صيدا. مايكي؟ قبل جسر صيدا ب 10 كيلو، قبل الحدود الأردنية ب 10 كيلو. حلو. مستورد سيارات ألمانيا. حلو كثير ما شاء الله. قديش؟ بسم الله شفنا إقبال كبير. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. متوسط الأسعار عندكم قديش؟ 10 15. 10 15 ألف دولار حسب السيارة طبعا. حسب سنة التصنيع. أكيد أكيد تماما. حلو كثير. مثل ما شايفين يا جماعة هون كل شيء سيارات لإلهم يا جماعة. مرسيدس 2000 وقديش هي المرسيدس؟ عليها خصم 500 دولار. 500 دولار خصم. 2000 شوي 2011 يا جماعة. شايفين هي كل شيء، اقرأوا عنا. 13800 دولار. 13800 بعد الخصم. بعد الخصم 13800 قبل. okay كمان بعد الخصم ترخص يا جماعة. شايفين يا جماعة ما شاء الله. تحكي لي عن مواصفات سرعتها، تحركها. شايفين يا جماعة شيء ناهي. مو شايفين يا جماعة قاعدين بقلب سيارة المرسيدس، فيلا يعني اخذينكم اليوم على فيديو جولة. شايفين يا جماعة والله شيء فاخر على الآخر. مثل مو شايفين هي السيارة صورت لكم اياها بالكامل، حقها يا جماعة قبل الخصم 13800 دولار قبل الخصم، يعني بعد الخصم ترخص. okay الاودي يا جماعة سنة 2018 16850 دولار. هاي المواصفات كاملة. كمان يا جماعة هي BM موديل 2013 12300 دولار، كمان هذا السعر قبل الخصم. Range Rover 2000 مو مبين الصنع، 2013 14400 دولار. عم حاول ارجيكم الاسعار والسيارة من الخارج يعني. يا جماعة سيارات GTL تعالوا نشوف لكم قد ايش سعرهم. يا جماعة هي سيارة ما بعرف شو اسمها الصراحة، موديل 2012 سعرها 11960 دولار، هي قبل الخصم، كمان بعد الخصم يعني بترخص. فهي اول وحدة وهي ثاني وحدة كمان. كمان هي موديل 2015، قد ايش سعرها هي؟ 11450 كمان قبل الخصم. ألف عافية، الله يعافيك، الله يقويك يا رب. تفضل. الله يسلمك. بس معلش إذا عرفتنا شوي عن شركتكم السيارة. عبد الرؤوف موتورز. حلو ما شاء الله. متواجدين من 2007 نحن بشارع بغداد، نتاجر بالسيارات المستعملة، وهلا بعد التحرير بلشنا نستورد من ما شاء الله. الإمارات وناخذ من الدول العربية. الحمد لله ما شاء الله. مثل ما شايفين يا جماعة هون عندهم السيارات كاملة. متوسط اسعار السيارات عندكم قديش عم تراوح؟ يعني بدك تحكي متوسط السيارات تقريبا ببلش عندنا من 7500 لحد ال 25 30000. هون متوسط هون. ايه تماما. تماما. مثل مو شايفين يا جماعة، هيك الاسعار بسوريا اليوم، متوسط الاسعار عندهم بالشركة، ففي ارخص وفي اغلى. يعني اذا لقيتوا ارخص ما تقولوا متوسط الاسعار بسوريا، لا، في ارخص وفي اغلى، في مستعمل في جديد. تمام. شوفوا لي هالسيارات ما شاء الله، 72 ألف دولار. GMC، ما بعرف إذا لفظت اسمها صح، صححوا لنا بالتعليقات. 72 ألف دولار يا جماعة. wow، هاي السيارة كمان ما بعرف شو اسمها، المهم يعني بس سعرها 82 ألف دولار. تخيلين جديدة السيارة مبينة أكيد يعني، الله أعلم. هاي السيارة كمان 68 ألف دولار. مثل مو شايفين يا جماعة السيارات ما شاء الله، شيء ناهي، حرفيا شيء ناهي يا جماعة. مرسيدس 62 ألف، 40 ألف دولار. نرجع بقى. ترجع. جماعة المرسيدس ولا البي ام؟ لك هلا انتم اكتبوا له بالتعليقات يا جماعة، انتم من جماعة مين؟ مين بيحب المرسيدس ومين بيحب البي ام؟ يا جماعة هي هيوندا 16500 دولار، جديدة كمان. يعني ودي ارجيكم سيارات من الداخل بس ما بعرف اذا مفتوحين، مو مفتوحين للاسف، لكل حاول ما مفتوح. اخر سيارة بس شوفوا لفتت نظري كثير، اودي 2025، ما بعرف قديش، المهم سعرها 34000 دولار. مو شايفين. شوفوا لي يا جماعة هون السيارات ال H1 معشوقة الجماهير، الانو في منها سودا، في منها بيضة، يعني في كذا لون، مو بس لون، كذا نوع. مثل مو شايفين ما مكتوب سعر. حادثة قدام. ليش ماشي؟ ماشي 100000 اساس. شايفين يا جماعة سيارة ال H1، شو اسعار هون السيارة؟ هذا بدا 2015 15 ونص. هذيك الاولى كمان 15500 دولار. ايه. وهذيك؟ الاولى 15. 15000. احكي لنا شوي هيك عن شركتكم. مايك معه. نحن شركة سليمان ضيف الله. حلو. نشتغل بالفانات H1. حلو كثير. والسيارات. الله يقويكم يا رب. المعرض تبعتنا استراد درعا، معرض ام بي بعد تمام. town center. تماما. حلو. شوف شو حلو القعدة هون. wow. هون يا جماعة إذا تعبتوا لازم تقعدوا. عن جد بيستاهل like هذا الفيديو. انا تعبت الصراحة. وانا تعبت، ها؟ عملوا لنا مثل ما عملكم عبادة، عملوا لنا like على الفيديو. عملوا لنا، زبطوا لنا الوضع. اي والله عن جد الفيديو كثير بيستاهل، حتى نرجي العالم انه عن جد قادرين ان شاء الله نعمر البلد ونتطور ان شاء الله. إن شاء الله. السيارات هي لازم تكون موجودة بالبلد، انت شايف السيارات مثلا عندنا قديمة. أيوة. لازم تتطور يعني. ليك إيه، دبي، دول إيه، ثانية كلها كل سيارات السوق. حديثه مكيفه. صح. ان شاء الله يا رب على تطور باذن الله. ان شاء الله. السيارات يا جماعة هون اودي، عفوا بي ام، اودي، كانه هون مزاد، ما بعرف شو عم يصير، بس مزاد هيك. شو بدكم رخص اكثر من هيك؟ قولوا له مرسيدس، اودي. تعال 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 نشوف، تعال نشوف، تعال نشوف. تعال انا بزيد، انا بزيد. يلا. هو عم يصير مزاد علني. 95000 فتحت المزاد 5900، انت بدك تزيد. وينه بس؟ وينه عم يحكي؟ قد ايه حتدفع زيادة؟ استنى، قد ايه حتدفع زيادة؟ يعني الزلمة طالب فيها 6300. عليكم. 6300، انا بقول لك بيع 6300، انت قد ايه حتدفع؟ قد ايه حتدفع؟ قل لي. يلا يلا اطلع، يلا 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 يلا. هو مزاد علني. ايه ايه. قديش بتزيد عبادة؟ انا ما صار كثير نصور الا نحن. الله يعافيكم. من وين حضرتكم؟ من الشام. شو عم تصوروا؟ فيديو يوتيوب نعرف العالم عن الشركات اللي جاية لعندنا. معلم نحن هون هدف طول المعرض، اليوم مصورين 10 YouTuber عندي. كلنا عم يصوروا ال Cayman GTS، بنروح نصور ال Hummer. ما شاء الله. انت صاحب هون؟ انا المسؤول الاعلامي يوسف. شاء الله. يا هلا والله لو جايين هيك مرور اشغل لك ال GTS، اسمعك صوت لخليك في عمرك ما تنساه. بطلعك بال BM ال 12 سلندر بعمل drift بالساحة. ما شاء الله. الله السلامة. ما في drift، بس انا بطلع لكم جولة خاصة. ان شاء الله، الله يعطيكم الف عافية يا رب. الله يعافيك. بعت لي رابط قناتك لحتى لك على قناتنا اليوتيوب، حتى انا عندي قناة. هي تعال نصور انا وانت. تفضل، هاي المايك معك. مايك معي ومعي. الله يخليك. هاي ال BM M 760 Li، السيارة 12 سلندر. ما شاء الله، شيء خارق. تحت هاي السيارة في 12 سلندر. ما شاء الله. السيارة من صفر ل 100 3.2 ثانية. يا سلام. مبدئيا 100% ما بعرف، انا زي ما حكيت انا واثق ما بعرف. حلال عليك، يا سلام. بتشوف منظر سيارة من الداخل فرش طيارة، جلد لون كل محروق ياخذ رايح. 2017 كرتس 760 مليار دولار. صار فايدة مع مليار. لا حتى اورجيكم. Wow wow wow. لا يا جماعة، الباكاج ما بيجي مع السيارة، هي البيتين ما دفعته. ما شاء الله. يلا حنبدأ مسألة 24,000 صدقا، حقها فوق ال 30. 24,000 بدل مزاد. فوق ال 30,000 سعرها. بدل مزاد 24. قابل للزيادة أكيد. زيادات من عندك أبو محسن، زيادات من عندك. شو هي السيارة اللي بتحلموا فيها؟ هي هي السيارة اللي بتحلموا فيها، شيء فاخر على الآخر يا غوالي. قد صار المزاد؟ وصل ال 160. Infiniti Q40. عرضوا سيارة ثانية؟ لا مستحيل. 2011 السيارة بنزين، كانت 2011 السيارة. تعالوا سيارة ثانية. من هون يا جماعة، من قلب مدينة المعارض، من لكم إن شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو. وعن جد عن جد يعني اتمنى منكم تضغطوا like لهذا الفيديو حتى يطلع لاوسع نطاق، حتى العالم تشوف، حتى العالم تشوف شو يعني شو حنعمل انجازات باذن الله. وبس لا تنسوا كمان تشاركوا على اوسع نطاق. حساباتي يا جماعة تحت بالوصف، كمان ما تنسوا تتابعوني عليهم. اشوفكم فيديو اخر احلى من هذا بكثير. سلام.